أم عباد رب أسألك واترجاك واتوسلك، تحفظ لي حميد يا ملك واشفه يا الحميد المجيد. حامد مثل نور العيون لاقب كنني في السجون، الأخ الكبير الحنون ذيه قرن عصر وجد. كتبت كلماتها أم برهان النقيب وهي مهداة إلى شقيقها حميد ناصر هادي النقيب، نسأل الله له الشفاء العاجل. وبصوت الشاعر أبو ناصر المصري. يلا يا عظيم الرجاء سالك مخرجك والنجاة، قلبي قد دعاك والتجا، تحفظ لي وتحمى حميد. زادت بالفؤاد الهموم والعين ساهرة ما تنوم، بين امسي اعد النجوم كني صرت بعده وحيد. ام عباد رب اسالك واترجاك واتوسلك، تحفظ لي حميد يا ملك واشفى يا الحميد المجيد. حامد مثل نور العيون لاقب كنني في السجون، الأخ الكبير الحنون ذيه قرن عاصر وجيد. ذا السفر يدور دواء روحي لا وقلبي فداء، لأن فرحتي والسلام لا شفت ذي أجل السعيد. يا شمخ شموخ الجبال بتقطع لأجلك وصال، لأنك يا حميد المثال وانت الدم ذي بالوريد. أختك قد دعت ربها يعافيك يخليك لها، لأنك يا حميد قلبها والركن القوي الشديد. وانت يا كريم يا مجيب يا من للدعاء تستجيب، كون انت الدواء والطبيب يا منان وانت المجيد. احمى انت واشفه لنا يا رحمن رده لنا، يا عالم في احوالنا ذي سرت ببعده وقيد. جيتك طالبه بالشفاء لاخي رمز كل الوفاء، في سفر وعن اختفى يبحث عن شفاه لا بعيد. سافر مصر والقاهرة وعياني قفاه ساهرة، تمشي دمعها ماطرة فيها حزني وقد وقيت. من بعدك يزيد الحنين في قلبي قفاك يا ضنين، ربي يرجعك لي بحين متعافي وقلبك سعيد. يا فرحان كيف اشكرك ما حد بالوفاء يشبهك، الشكر الكثير يوصلك عبر القافية والقصيد. واختم بالصلاة على النبي المختار ذاك الأبي، هو ربحي وهو مكسبي من صلى عليه يستفيد. هو ربحي وهو مكسبي من صلى عليه يستفيد. هو ربحي وهو مكسبي من صلى عليه يستفيد.